مرحبا، كيفكم؟ شو بخير؟ معكم لارا ولانا. طبعا لارا اليوم هي رمز، انا الرمز المهم ولانا مساعدتي. فبلش الفيديو تبع لا تحطوا لنا like و subscribe وشارات، ويلا خلينا نبلش بالفيديو تبع الفيديو. مو فيديو بل مقلب. شو اسمه؟ حزروا بمين؟ حزروا بمين؟ يلا فزوا فزوا فزوا. ميمو army وو مؤمن. فقبل ما نبلش الفيديو تبع لا تحطوا لنا like و subscribe وشارات. طبعا لارا هي المصور رح تكون، وبصورنا طبعا بابا، فلما هي رح تكون المصور بدل بابا هناك، فعشان ما يحس فيها تبين انه هي بتصور، يعني بتصور حالها يعني. فيلا خليكم مع مقلب، let's go. Hi عمو مؤمن. Hello، شو عم تعمل؟ لارا hi. وطبعا يا جماعة هلا عم مؤمن ما بدرى، وانا رح ابدا اذا كان عادي بصور فيه، يعني اذا كان عادي بصور فيه عادي يعني ولا في شيء. وهلا لارا رح تعمل حالها بتغرق، وخليكم مع الفيديو يا جماعة. عم مؤمن الحال حرام تغرق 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 عدا يخف يخف الحق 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 خرابي. يا جماعة زبط المقلب، رح يجري زي كأنه احكي تمثيل مش مقالب. رح يجري يا حرام. ايوه الحجارة اللي رميتهم علي. صارت كاسة الشاي اللي راح. خبتي راحت كاسة الشاي يا جماعة. يا جماعة والله والله طبشني براس حجر. خلاص خلص حرام. مقالب في مقالب صح. بس هيك الفيديو نفسي يا جماعة غرقني غرق مش طبيعي، بس طفت الكاميرا فرجعت شغلت لما غرقني. فبس كان الفيديو، لو اذا عجبكم حبيتوا تحطوا لنا like و share و subscribe سلام.